سلام خوتي، مرحبا بكم اخوتي. سمحوا لنا الحراره مدينه مكناس. خوتي غادي نجبدوا واحد الهضره على الشباب المغربي الضائع، يعني ضايع. يعني كاين واحد النسبه ديال الشباب ديال الوقت هذا تيكون يعني والديهم تيصيفطوهم للمخزن اللي يربيوهم، ما تيقدوش هما يربيوهم كما بغيت نبين لكم. يعني الشباب ديال الوقت هذا يعني ما شحال هادي كان بنادم تيكون تيقرا في المدرسه، كنت نسمعوا بنادم انا في الدراسه كنت نسمع بنادم تيقول له الاستاذه شنو بغيتي تخرج، تيقول لها نخرج طبيب استاذ فرملي اي حاجه. يعني هذاك الوقت كان بنادم تيبغي يخرج بكاع، دابا هذا الوقت هذا بنادم تيبغي يخرج مجرم. صحابهم هاد المجرمين هذا تيديروا الطايله في الحياه ديالهم، الساعه ما تيديروش الطايله. كاين شي والدين تيتسناو المخزن يربي لهم ولادهم، تيتسناو المخزن وفعلا بحال واحد تيتربى على المخزن. تقدر مو تقول له رصا ولا باه يقول له رصا ولا شي حاجه تيزيد فيه، ما تيبغيش يتربى مع الوالدين، يعني تيتربى مع المخزن. وهاد الشباب هادي عندنا بزاف، خصوصا هاد الحومه ديالي الحومتي هادي برجول العمر. كاين شي براش لا يخليها سلعه ما تيعرفوا لا يضحكوا. دابا كاين شي براش تبغي تضحك معاهم تخلق معاهم الحدث، هما خصهم هادي ديما يديروا لك كي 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 كي. يعني الضحك تكون يعني داك بنادم بيحاول يضحك معاه باش خطره اخرى يعاود يضحك معاك. راه عروب الا شديتي ضحكتي معاه خطره اخرى. شي كاين شي وحدين بعدا ماشي ما نلوموش على الحومه ديال البرج كاملين. بحال دابا هاد الحومه ديال تنقص تلقى الوقاحه ديال البراج تيطلع في الدري كبير. كاينين شي وحدين بعقلهم تلقاهم عايشين في الاحياء الشعبيه وتلقى عايش في دارهم بحال شي واحد يعني ولد البورجوا تيعيش في دارهم، عنده البيان، عنده هادي ما يتسوقلكش داير عقلو. تقدر انت تجي تضحك معاه ولا تبرزق معاه شحال واحد تقول له ما فيه ما نضحك تيجي يزداد في يضحك معاك. يعني انا هذا الفيديو هذا درتو ماشي جيت درتو، يعني تا فكرت فيه ماشي جيت تعديت نلقاش نشوف شنو تيوقع. هادو تيحلموا يكونوا شفاره، تيشوفوا شي مجرم يعني صداط تيبغي يولي مجرم صداط صحا. يعني تيشوف شي واحد في حيط يكون بزناز مخطط تيبغي ينقل يولي بحاله. زعما انا راني عنصر، ماشي دابا بغيت نبين لكم زعما بالله عنصر. انا بغيت ندير هذا الفيديو هذا. شفت واحد المراه يعني في الهومه ديالنا، واحد المراه بلا ما جبت السميه ديالها خيط، بلا ما جبت سميتها، مراه شاده يعني تيقالها ما تخرج ما تدرج، راجلها فقي تيقول لها مرت الفقي بلا ما نقول السميه ديالها. هذيك بنت الفقي يعني شفت واحد النهار واحد تيربب عليها عندنا مشي طاجه ماشي تيربب عليها، تيخسر معاها الهضره. انا زدت فيه سمحوا لي، تيخسر معاها الهضره ويطلع فيها لحقاش هذيك المراه مسكينه ما عندهاش ولادها، يعني شي ولادها اللي تيكونوا حريميين اللي يشدوه يقراو ضربوه. عندها ولدها مسكين تيقرا باغي يشد الحياه ديالو مزيانه، ما باغيش يمشي للحبس. شحال من واحد تيشوفوه ما باغيش يمشي للحبس تيجيب لهم الله خايف. هذاك عنده عقلو بغا يشوف وليداتو، ما بغاش حياتو تدوز بغا يشوف وليداتو، ما بغاش يعني حيدات منك شي 20 سنه من حياتك ولا شي 3 سنين هي امل من حياتك، راه تكون الحياه ديالك فاصله عليها. تخيل هذا بغا يحقر عليها وكانوا ولادها حريميين، مرت الفقي ولادها حريميين، راه ما عاديش يتلفت، ما يقدرش ينهض ولا يخسر الهضره. يعني القوي تيكون الضعيف، يعني تيتعندهم مجرمين. كون كان ولاد هذيك مرت الفقي خطر وتيقطعوا الرؤوس راه ما يقدرش يمشي عندهم. هذه راه تتبين لي انا هذاك بنادم اللي كان تيعيرها، يعني هذاك هو النقطه ديال الضعف، يعني بشر ضعيف. هذاك ولد الفقي يجي واحد الوقت موالي تموت وبا غادي يموت وحياته غادي تضيع لا خدمه لا ردمه، غيكون معقد. شي نهار تكون دايز من حدا يشدك شي داك السكوتي، شي تخاف من السكوتي، شي كلب تيكون تينبح ما تيعدش، شي كلب ملي تكون دايز بشي باديه تشوف الكلاب عاو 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 عاو، نهار اللي تيسيو تشي كتعطي شي قتله
تيعاود كيمر عليك ولين الا مشيتي هربتي تيتبعك. يعني البراج ديال الحومه هادو يعني تنقول لهم انا تنكلهم بالكيلان، وماشي كلشي. كاين شي دراري تيعرفوا يضحكوا، كاين شي دراري تيحشموا تيحسب المراه بحال مو، كل واحد وشنو تيدير. يعني هاد البراج هادو باغيين ما شادينش الطريقيه هذيك. كنا شحال كنشوفوا الدري يعني تيجي وقت داروا شي حاجه زعما بحال قلتي جيم بوي، كانوا الدراري تيلعبوا شي حاجه. هذا الدري اللي عنده جنويه الفلوس يشد الفلوس بحال دابا خدم، بحال دابا في العطله موسى تصيفطو تيخدم تيشد العطله تيمشي شي جنويه، تيمشي تيشري كلب لا يخربو الكلاب كاين اللي تيعبيهم تيستافد منهم، ماشي يربيهم باش يحرشوا على بنادم. كاين شي سميتو تيبغي يشارك ويخدم سيكوريتي، كاين شي واحد تيكون باغي ينوي يخدم بهذا الكلب يعني يتكرفس عليه. شحال من واحد قتلوا له الكلب بجنويه، تيكون هو باغي يطلق على شي واحد بنادم تيخاف من الكلاب. اكثر ديال البشر تيخافوا من الكلاب، يخاف من الله وهي تيصدق جاب بنقشه ويخشيلو في عينو ولا شي حاجه تسمى هو اللي معدي على الكلب. كاينين الناس اللي تيكونوا تيعرفوا يربيو الكلب يعني باش يخدموا به، وكاين شي واحد اللي هذاك المهم ما عليناش. المهم نحيدو من هذاك الشيء الكلاب هذا، ندخلوا الموضوع ديال التبرايش هادو ديال الاحياء الشعبيه، يعني الوسخ ديال البشر. كاين شي واحد تطلقو مو للزنقه كي جا كي ما جاش. حنا عندنا والدينا تعطلتي مع جوج بالليل ولا شي نهار تيدخلوا عليك، هذاك النهار انا في الحجر الصحي شدوني ليله، يعني ما انت عارف على غدا تسلق ما بغاوش كاع، جابوا لي الصخور وجابوا لي بالرغيب والمزاوقه باش يطلقوني. يعني كاين شي وحدين عندنا في هذا السيكتور هذا الا مشات غابي شي بحال دابا تقول له موسير انت تتركلي الماكله انا ولا با تيقول له انت تاكل غير الزرقاء الدراري. هما مفعدات عليهم عنده شرف كبير، تيقولوا يسير ايوا ما تجيش اش قاعده تاكل لي هنايا. انا تنخدم في الدار يعني كابين الجوع محمد شاء الله بالعربيه. حنا عندنا والدينا تيخافوا علينا، دير لي كونيكسيون الحاجه الويفي كاين، الماكله بعدا كاينه، كلشي كاين الحمد لله. هما ما نقدرش يطلع عليا متكمل ما دير شي حاجه خدم ولا ما تخدمش، غير تكون مزيان وما تجيبش الصداع وما تجيبش. حنا تنهربوا على الصداع باش ما يطيحوش والدينا، يعني التريكه تكون مع التريكه واش تخلي انت تثبت فمك تدرز مع العائلات الاخرين. شحال من وحده تكون تيريشوا العيالات وشحال من وحده هو تبغي باش تكون تتزافق مع هذاك بنادم وما كاع تيتناسفوا من موراك. داكشي فاش ما بغيتش ندير الصداع. عمر شي بنادم راه ساهل، بنادم راه فهمت يعني بنادم ضعيف، راه ضعيف بنادم، راه يعني بنادم ما تخافش منه خوف من الله، يعني روح وحده. شي لقطات اللي تيكون تيقولك وانا شي نهار عاد زين كيجيبك غتكون عندك واحد 1000 ريال شي كيلي جنويه تجي من مورا تغفل تخشي مو في السنسور ديال الدار ديالك. شنو غادي يقولوا البشر؟ بنادم اللي كنا تسميتو كانوا نضربوا ونقيقي وكذا، ضرب بنادم الناس هو اللي قطع في الحومه. غدا تلقاهم تيعدوك، غادي يقول لك الشطار جا تيتعبدها الله سبحانه وتعالى. غدا تلقى تشوفهم بحال العبيد. هما الموسخين تيبغيو بنادم يتوسخ، هما الموسخين تيبغيو الوسخ هذا والوسخ هذا والشموشات وغادي بصندال هاد الميكا وتدوز عند شي بوصندال اخر، بوصندال عجج تيبقاو غاديين يجبدو هذا ويجبدو هذا. سيدي عندهم ممكن نعس معاه وشوف تيدير مع باك وقل باش تخرج راجل، باش ملي يتزوج ما تضحكش عليك العروسه ديك الساعه تخور. كون سيدي مع عمك شويه ولا بزاف تشوفها كي دايره. كيهضروا تيكونوا عليكم مزيان، شي كيهضر يوقعك. ولكن زعما نعرف انا شي ولدين تيكونوا كيهضر ساكنين هنا كيهضر تيكونوا بلا ما نقول لكم شنو بنتي عاد تيقاروا بنادم ما فهمتش، بنادم ما خاصو تاخير مع احمق ما داير سميتو بنادم تيضحك
بنادم عندي ما يدير، انا خدام بردان، ماشي نتعدى، ماشي نتريني في الحديد باش نتعدى على نجبد هذا ونمشي هذا. لقاش ربي تيشوف انت باغي تريني باش تتعدى تيعطيك الصحه، متيعطيكش الصحه نهائيا. تيقول هذا ملي تيدير هكا تيتريني راه عينيه تعدى على ربي. تنطلب الله يا ربي تعطينا شي صحه نجاهد في سبيل الله. بحال دابا مثلا شي واحد دايز بحال ما تيخص الهضره وما تيحترمش الحي، نخرج نضرب بموتي ناس. فهمتي الديكور هذا يقول لك طاجين الدين مو، يعني الدين ما خصش ولات فينا طبيعه، يعني الدين مو يعني تتعاير الدين. هذه تنبغي نحيدها هي المهم ما عليهاش. هذا ما مشكل الضرب نلتو تقسم مو على جوج تكوني مو ما يفهم فيك حتى لعب. باش نترينيو باش نجاهدو في سبيل الله. بحال دابا شي مرة هزا شي بوطه ولا شي حاجه تيدير يديها ماشي تبقى تختار هادي ولدها راه حباس نزلها البوطه باش الطرف رايحاني عليا وتولي بلاطو ديالو في نفس الوقت. فهمتي الديكور في سبيل الله. يعني عندي كيما مرت الغزال، كيما مرت المسلمين، كيما مرت المودين. يعني شي مرة تتعدى عليها شي واحد شي قنت طفل عمو، شي واحد جاي من الحومه تيحقر. يعني نتوما واخا تتصلوا عليا براش ديال شي حومات اخرى، شي واحد تيجي تيقطب تيبقى واقف في الدار هكا ويتبلل ويتصرف علاقتك وتشوف. هذاك هو اللي يصير تحكم معاه، هذاك هو اللي يحيدو كاسكيطه، هذاك هما اللي تدوروا به. ماشي نتوما وحومتكم تصروا عليه بنادم اخر. راه حشومه هادشي حشومه. انا نجي واحد الوقت انا غادي يحيدو ما ينظم الدار، يحيدو ما ينظم وخصو تديو معايا هاد العاده. الحق قربت نخسركم كاملين ونمشي بحالاتي، نضرب عليكم هذاك 5 سنين ماشي مشكل. يعني ايام الله راه تطيع، شحال من واحد دوز للطنا وخرج. يعني ايام الله تطيع. وحنا قلنا لا حشومه خدي الدوسي نقي، ربما يكون كتب لك الله في شي بلاصه انا نبغي نغلط عليه في راسك، شي بلاصه يكون كتب لك الله في شي بلاصه وما تنتعناش. انا عندي الدرويش نضحك مع الحماق، نضحك مع المعوق، نضحك مع بنادم انا ما عنديش معاه. بنادم يتبقى جالس معاه كيبوز عليك في القهوه وتسنك اللي بغا. انت بحال باش تكون تهضر معاك تيجي لك الله يحمق. هو شي كاع اللي تيقول لي انا حمق الله يعلم امك الحماق. بغاتك انت ماشي امك، انت غاسك الحماق. يعني نديرو مثلا الحمق واش تصل عليه راه ما خرج من الدنيا، ما خرج من العقايد. راه تقدر تكون شي نهار غادي تكون عليك ما بيك تلقى راسك حمق تيخورك الدراري على بالك واش طاير، تلقى يدك تبقى مخصل هذا. فهمتي كيفاش؟ يجي واحد الوقت واحد الدري دابا نهضر لكم سميتو الديب. هاد الديب هذا ان شاء الله ما بغيتش نطول في الفيديو. الديب هذا ماشي الديب هذا ديال علي زوادي، يعني سماوه الديب بحال علي زوادي تيخرع تا هو شعرو. لا كان ايامات براك. دابا نجيب لكم السميات الدراري اللي راهم عارفين. انا راه كبير عليكم انا في التهمه. وايامات براك وقديم ولد الكميديين ولد شمول العمر ولد الناس فوق. كبرت مع الرجال وخيك القرود القناديل. واحد تيقول لي الديب كانوا حاقرينو ضرب الحبس ولا تكلم تيشوف في هذا البرجمولي عمر تيجدو تيديرو بالكلام. القصه دابا نعاودكم كيفاش طلعوا مسكين وكان درويش. هذا القصه ديالو ان شاء الله دابا نعاودكم عليها. هادي عند المذنب راه كان ميامات البراك تزادت. انا كنت كبرت شويه تنزكم كيشوفوني هنا في البراش كبروا لي بقى كنت تنزكم بيدي تشرري بكم. انا كنت ندوز نسمعكم في القماطه ديروا ديك واحد انا شحال من خطره امكم تقول لي امكم تقولوا مسير جيبوا هذاك الميكا ديال الخروق باش عادي ما كانش ليكوش. كاين الميكا تمشي في الشارع تنجيب لك ليكوش نجي نجيبو لامك نقول لها كيعطيه تنجيب لكم سيريلاك باش تقربني عليا تنجيب لك سيريلاك ونجي نقول لامك في الشارع والصاد وكذا. وشحال هادي كانوا البراك كانت السواقات نمشي تمشي لها ما كاينين مسوخات القصدير. يعني جلستي حدا شي قصديره تمشي لك شي بيه تقطعوا لي الناس. راه 30 سنه انا تنبغي نحافظ على اللياقه البدنيه ديالي. ماشي خاف منكم ولا شي حاجه، باغي نترين ان شاء الله. انا ما كنتميش ونجي نزيدكم حاجه وحده شتي داك كاع تيكمل الشيش واخا تشوف هذاك تيتقطع هذاك غير داك الشنق عام واحد شويه
داموا الامانه امانته شعرك الله اش نقلي واحد شويه ساعه يسقيك لا نشوف لي انا الحماق اللي دوزت حنا الدراري شحال هادي اللي كنت نمشي معاهم كنمشيو خارج الحميرات نجيبو العز ديالنا نجيبو المزاح نجيبو الحمام نجيبو ونجيو نبيعو في السويقه شويه كريين نجيبو وليدنا الخضره بحال دابا شي رموك ديال الكاميو غادي الفلفله طاح تيسمحو فيها تيوك ديها عاوتاني هذا تهز دوك الفلفله هذا تهز له بطاطا نكون تيخليونا تجيب ميغا الخضره وتبيع للجيران وتدير المايه نهار فلاكري كانت الحاجه اللي طاحت نقيه ماشي شي خضره زعما اللي كازكا المهم اخوتي اللي يسلي ما خلق السلام عليكم اخوتي نشوفكم في شي فيديو ان شاء الله ندير لكم فيديو ديال الدين مكناسي والبرج مول العمار ديال الوز سيدي سعيد تبارك اخوتي فراسكم